ديما دير في بالك عمرك تفتح الباب لشي واحد جا كيدق عليك في الليل. هاد البنت اللي سميتها لورا عاشت واحد اللحظات ديال الرعب في البيت ديالها. كانت كتقول الام ان كان شي واحد كيقلد الصوت ديالها في الليل وحتى الصوت ديال ولدها. Who's me? Aren't you at your friend's sleepover? كان كيحاول يقنعها باش تفتح الباب. Where are you? What do you want? الام كانت كتحاول تصرف بحال ما واقع والو، وهذاك اللي على برا راه ولدها، وهي عارفه ولدها راه حداها. There's food in the microwave. ولكن هذا اللي كيحاول يقنعها باش تفتح الباب بدا كيتعصب شويه. Go to bed. Go to bed. الا وصلتي لحتى لهناياتي فدير متابعه، والا بغيتي الجزء الثاني كتبها في كومونتيرات وانا غندير الجزء الثاني.